السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الحلقة ديال اليوم اللي غنديرو على hydropoussoir. فهاد ال hydropoussoir كيف ما كنعرفو في الطوموبيل تيكون هو داير على هاد الشكل هذا، فعلى حسب كل ماركة ديال الطوموبيل والموتور اللي عندنا واش V6 V8 كيختلفوا هاد ال hydropoussoir. فهاد ال hydropoussoir هذا ديال Opel Corsa، moteur 1.0 3 cylindres، كان وقع لي فيه مشكل و في ديك الطوموبيله كان خاسر joint de culasse. مين كان خاسر joint de culasse دخل الماء الزيت ديال الموتور وتخلط مع زيت الموتور بشحال، وحتى داك الموتور حتى داك الزيت ولا vraiment ولا خاتر بزاف وتوسخ ودخل لهاد hydropoussoir ومخنقهم. ملي خنقهم، كيف ما كنشوفو هنا، فهو كيكون عندهم هو جوج تقبات ضروري باش يبقى يدخل داك الزيت الموتور، باش تما كيتكون واحد الضغط لداخل وكيوليو يخدمو مزيان. فشنو وقع لنا في داك الطوموبيل هو انه كانوا تخنقوا، من تخنقوا صافي ما بقى لا ضغط لا والو، ولا هذاك ال hydropoussoir كيف ما كنشوفو هنايا كيبقى يلعب بزاف. شنو هو الدور ديالو بعدا؟ كاين فالدور ديالو، وانا جبت لكم هنا ventile وعندنا هاد culbuteur هذا، وهذه هي ال soupape soupape، وعندنا هاد ال ressort de soupape هذا اللي هنايا، وهنا لداخل عندنا واحد ال joint. هاد ال joint هو اللي ما كيخليش لنا الزيت يدخل direct لهاديك ال canal d'admission، اما ال canal d'admission ولا ال canal d'échappement. فهاد hydropoussoir الدور ديالو هو انه هذيك ال soupape ملي كتبقى تطلع وتهبط بحال هكذا، هاد ال culbuteur حتى هو حيت هاد ال culbuteur هو الفوق منو كتكون هذيك ال arbre à cames، هي ملي كتبقى تدور هنايا كتبقى تهبط لنا هاد ال soupape وتهبطها وتطلعها بحال دابا، كتبقى تهبطها وتطلعها بحال هكذا. voilà، هنا كتبقى تهبطها وتطلعها، وهاد ال hydropoussoir فقط هو فقط كيبقى ياخذ هذوك الترددات ديال ال mécanisme ديال جوج بياسات من هنا باش ديما يبقى داك اللعب بحال هكذا وهادي ما تهرش. فكيف ما كنشوفو فهي تهرسات هنايا. المهم انا في الطوموبيل ولا عندي فيها التقرقيب بزاف، الصداع في الموتور الفوق. ملي كنشوف الزيت بحال هكذا شفتها موسخه، صافي عرفت ان joint de culasse غيكون خاسر وناض الصداع، صافي انا عرفت غتكون شي حاجة تخسرات لداخل ولا الموتور تقاسم لداخل. صافي ملي بديت كنحل فيه لقيت في ان هاد ال culbuteur هذا فاش تخسر، هاد ال hydropoussoir من تخسر هاد ال culbuteur تعوج، ومن تعوج هذيك ال arbre à cames ولات هي ملي كدور بحال هكذا كتقيس هذا ويعوج، صافي علاه داكشي ولات حتى هي براسها ديك ال arbre à cames تكرطات وصافي خدات الدقة كيف ما كنقولوا، وهذا تهرس بالضغط ديال هذاك ال arbre à cames، تهرسو جوج، ناضو تخسرو بزاف ديال ال hydropoussoir. فهادو صراحة كيلعبوا واحد الدور كبير، حتى الانسان الا بدلهم في الطوموبيل يحاول ما امكن انه يرقدهم في الزيت ديال الموتور، يشد كاس يخشيهم كاملين يخليهم في الزيت واحد 4 ولا 5 السوايع، ضروري باش الزيت هذاك الزيت كيدخل لداخل. وكيفاش كيتيستاو؟ فانا نوريكم. بحال دابا هادي ناشفين هما خاوي فيهم الزيت، كيف ما كنشوفوا هاد اليمنية هادي شحال فيها ديال اللعب، وهادي اللي في اليسار قاصحه. دابا هادي اللي في اليمين راه خاسره، هي خصها ديما ما امكن تكون قاصحة بالزيت ولا بلا زيت، خصها ديما تكون قاصحة حيت فيها واحد ال ressort لداخل انه جد مهم يكون عندك هذاك الضغط لداخل. فما هي الا بدات كدير اللعب بحال هكذا غالوحه، لانه المشكل ديالها انك تقدر تخسر لك هادي. كيف ما شفتوا صراحة الحمد لله في الطوموبيل ما تخسروش هذوك ال soupapes، قلبتهم كاملين ما تخسروش. كيف ما كتشوفوا هنايا فعندنا هاد ال joint هذا ال joint هذا جد مهم. هذا صراحة الا كانت عندك طوموبيله كت consommer الزيت فهو في بعض الحالات تيكون هذا هو اللي تيكون صافي مات. كيف ما كنشوفوا هنايا انه دابا ال culasse تيكون عندنا هنايا، هنا عندنا ال culasse، وهاد ال soupape كيطلع ويهبط، وهاد ال joint اللي الوسط هو ما تيخليش ان الزيت يدخل لنا لل canal d'admission. عليها ردوا البال لهاد ال joint هذا، فهو راه كيتبدل. وراه ما غاليش بزاف، راه رخيص صراحه. فبقاو معايا فين غنوريكم الطوموبيل كيفاش صاوبتها والمراحل اللي دزت عليهم، فبقاو معايا. So دابا فاش كيف ما كتشوفوا هنايا، فخصنا ضروري واحد ال matériel ديال ال mise en point باش هاد السيلندر الاول ضروري نديروه في ديك ال mise en point ديالو باش هو كيكون فوق، وال vilebrequin خصنا ضروري نبلوكيوه بهاد ال matériel هذا. اما هاد ال arbre à cames فهي كتبلوكا بهاد ال matériel هذا. Voilà، فدابا نشوفوا التصويره الثانية اللي عندنا. Voilà، فكيف ما كتشوفوا هنايا، فهنا غيبان لكم كيفاش انه كرط هو هذاك ال arbre à cames. فعندنا هاد culbuteur هو اللي تعولت لينا، وشوفوا شنو كاع هو شنو خلاو كاع في ال arbre à cames، كرطها كاع من هنايا. هذا كان تخسر وهذا كان تخسر، وحتى شي واحد اخر باقي نعقل شي ثلاثة كانوا تخسروا فاش كنت بدلت. Voilà، هنا كنشوف كيفاش كان داكشي موسخ vraiment. المهم اي حاجة حيدتوها في الموتور حطوها في الجنب كاع، الا خفتي انت غتلف دوك الكروات وداكشي. هاد الغطايه ديال ال culasse متحيده من الفوق، خلي الكروات فيهم. يا كاينين شي وحدين في دوك الغطايه الكروات كيبقاو فيهم ما كيتحيدوش. المهم فانا شنو كندير ديما، كندير بحال واحد الصاق سكوتش ولا شي حاجة، كنكتب فيه شنو هو هاد ال creux ديالاش وفي اين بلاصة في اين position. هنا عندنا مثلا، هنا عندنا البومبا ديال الماء، هنا عندنا ال support ديال الموتور، هنا عندنا l'unité de commande ديال ال moteur. Voilà، دابا غادي تلقى غادي بشوية بشوية وكديمونطي في الموتور. شوفوا هنا l'alternateur كيفاش هبطتو. هنا صراحة vraiment خصك تبقى تحل هاد ال creux هنايا وهنا، صعيب باش توصل بيدك في اي بلاصة. فهنا كنشوفو هنا عندنا لاصقه البومبا ديال الماء، وهنا عندنا ال détecteur ديال ال position ديال ال arbre à cames تيكون هنا الفوق. Voilà، وهاد ال creux هذا ديال ال vilebrequin خصنا نردولو البال، حيت دابا الا دورتيه اليمين ملي كدورو اليمين راه كيتسد، ولا بغيتي ني بالعكس الا دورتيه اليمين كيتحل، ولا دورتيه اليسار راه كيتسد، بمعنى راه مقلوب ماشي بحال الكروات الاخرين. Voilà، وكيفاش دابا كاين اللي غيقول لك كيفاش قدرتي تبلوكي الموتور من تحت ولا تهزو. Voilà، انا فهزيت الطوموبيل اصلا من الجناب من اليمين ولا اليسار، وهنا من تحت الموتور درت بحال ال cric، درت فيه واحد خشبه كبيرة وهزيت به الموتور كامل كاريتو باش ما يطيحش. Voilà، فدابا هنايا كتشوفوا، voilà غنمشيو لتصويره اخرى. Voilà، فدابا هنا كتشوفوا هنا عندنا la chaîne distribution، فانا درت ليها هاد اللعيبات هادو باش نعقل عاقل على ال position اللي فيهم. وهاد الحديدة هادي هنايا نخشيتها باش نعرف واش الموتور وصل لهاديك ال mise en point ديال اللي كتكون في الموتور، اللي ديما خص يتريكل عليها السيلندر الاول. فانا صراحة بزاف المصطلحات عارفهم بالالمانيه، علاه كنبقى نحاول ما امكن نشوف الكلمة المناسبة بالفرنسي عاد باش كنقولها. ف voilà، la chaîne انا علمتها غير بحال هكا، غير باش تبقى هذاك الماركيه في هاد arbre à cames هنايا في المونتاج عاوتاني فاش تجيني ساهله. اما انا راه ال moteur ال vilebrequin فبلوكيتها على ال mise en point. بديك الحديدة ديالو. وما هاد داكشي الفوقاني فانا غنوريكم كيفاش بلوكيتو. ف voilà، دابا نرجعو للتصويره الاولى هادي. ف voilà، فاش حيدت ال culasse وحيدت كاع داكشي، هنا غتبان لكم الحديدة اللي بلوكيت بها ال vilebrequin. Voilà، هي راه بحال واحد القدام، راه بحال كتقول فيها بحال واحد، بحال شكل ديال شي ستيلو صغيرة بحال هكا، كتخشى direct تجي في ال vilebrequin. ولكن في قبل خصك ضروري هاد السيلندر الاول تحطو في ال mise en point، عاد باش تجيك ساهله تبلوكي حتى هي ال vilebrequin. Voilà، فهنا غيبان لكم شحال هادشي كان موسخ، vraiment كان موسخ، حيت كان ال culasse مكسر والماء دخل للموتور، من بدا كتحرق بحال تقول لصق وتوسخ هنا مزيان. غير باش تعرفوا، دابا ال culasse ناض خرج على المسائل بزاف. فعندكم هاد ال joint هذا اللي تحت، vraiment ردوا له البال، حيت الا تعوج ليك كيبقى يخرج لك الزيت من الجناب. Voilà، دابا نمشيو لهنايا. Voilà، فاش ديمونطيت ال culasse، ف ديمونطي انا فاش ديمونطيتو هذاك ال arbre à cames، تقدر هي دير ال position ديال ال mise en point وهي مديمونطيا. غير باش هنايا غتعرف كيفاش دير لهم داك ال position ديال ال mise en point. فكاينه واحد الحديدة هي اللي كتخشيها هنايا طويله، غير كتخشى صافي، هذاك ال culasse الفوقاني راك درتيه في ال mise en point. هنا عندنا واحد ال détecteur ديال الضغط ديال الزيت، هذا تا هو مهم، ردوا البال. Voilà، فاش ديمونتي دابا داكشي كامل، هذاك arbre à cames، حاول ما امكن اي حاجة حطيتيها ما تخلطش ليهم البلايص، حيت الا خلطتي ليهم البلايص هما غالبا تيكونوا فيهم نوامر وال position ديالهم كتكون فيهم position وحده. وهاد الكروات هادو تا هما الدراري خصكم تردوا لهم البال بزاف. هاد الكروات هادو راه ماشي غير كيتزيرو بشحال ما بغيتي، هادو كيتزيرو تقريبا ب5 نيوتن متر حتى ل7، وما خصهمش يتزيرو بزاف. علاش؟ حيت خص ديما يبقى واحد شوية الجو هنايا. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا ديك ال arbre à cames، خص ديما يبقى الجو تمايا باش الزيت يبقى يدخل بيناتهم، باش هاد ال arbre à cames تقدر دور tranquille. هادو راه خطر، مع عندك ترد لهم البال وتزير لهم بزاف. Voilà، فكيف ما كتشوفوا هنايا فانا ديمونطيت هادشي كامل. هادي راها EGR، EGR كترجع الدخان الموتور، وخا طوموبيل essence الموديل 2001 كانت فيها. هنا كيبان لكم هذاك ال hydropoussoir جديد. هادي فاش حيدتها، فضروري خصكم تبدلو هاد ال joint ديالها. فانا حاولت نرجع هذاك القديم وما جاش ليا. Voilà، كيبان لكم كيفاش هادشي صافي تنطوايا مزيان، ديمونطا كامل، طرت ليه البال. ايوا صراحة هنايا ضروري هنا vraiment خصك تخدم وحاول ما امكن ما يطيح لا وسخ لا والو. فكيف ما شفتو هاد ال hydropoussoir غادي تدخل غير شوية الوسخ هو تبلوكا كامل. وراه داير الثمن تقريبا، ما عقلتش واش شحال كنت شريتو، وقيلا واحد كنت شريتو بشي 15 اورو ولا 18 اورو الواحد، كنت بدلت وقيلا شي ربعة بحال هكاك. Voilà، هنايا كيف ما قلت لكم، هذوك ال support ديال hydropoussoir فيه هو راه فيه النوامر. كيف ما كتشوفوا دابا الموتور تكالما بواحد الطريقة بزاف، ما بقى فيه لا صداع لا والو، حتى من الجناب، من الفوق، من التحت، والو. حيت هو بعض المرات تيكون داك الصداع اللي تكون لتحت ما تقدرش انت تسمعو من الفوق. على بعض المرات تهبط للطوموبيل تحت الموتور وتشوف واش كيخرج شي صوت. Voilà، كيف ما كتشوفوا هنايا ديك ال AGL اللي وريتكم قبيله، l'unité de commande هنايا، بابيو هنايا. الموتور صراحة باين صغير و ماشي شي موتور ديال شي BMW ولا شي مرسيدس اللي صعيب انك خصك تهز الطوموبيله والتماره بزاف. هذا موتور صغير الحمد لله. فنتمنى الفيديو ديالي يكون عجبكم، وحاولت نبارطاجي معكم واحد شوية ديال التجربة اللي درت مع هذا الموتور. الا كان عندكم شي اسئله، شي استفسارات، مرحبا بكم. تابوناو معايا على la chaîne ديال اليوتيوب، بارطاجيو فيديوهات الا كنتو كتعرفوا الناس، صيفطوا لهم الفيديوهات باش الفائدة تعم. ودابا ان شاء الله دابا غنبداو عاوتاني في الفيديوهات ديال الميكانيك، نحاول ما امكن الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو على ال soupapes، نتعمقوا في المواضيع الميكانيك الجايه. فمن هنا نتمنى نقول لكم تبارك الله عليكم والله يعاونكم.